اخوان، فيديو في 40 دقيقة. انا قسمت لكم على بليزيور بارتي، نقولوا بحال على بارتي تيوريك، وكاين فيديو اخر اللي غيجي ان شاء الله في الطابلو كالعادة. دونك الموضوع ديال البلونشيمون حاولوا تفرجوا فيه كاملين. تبارك الله عليكم. السلام عليكم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. إخوان الموالي، السلام عليكم. إن شاء الله تكونوا كاملين بخير، نتوما وليداتكم وطيراتكم. إخوان اللي تيتاح القناة لأول مرة ما ينساش يدير اشتراك، اللي عجباتو القناة يدير لايك وخلي كومونتير، واللي ما عجباتوش يدير لايك وخلي كومونتير تا هو. دير لايك اصاحبي وبارطاجي الفيديو، قول لهم شوف واش السيد اش جالس تيقول. المهم تبارك الله على الإخوان كاملين. بزاف ديال الإخوان تيسولوا تيطلبوا على باش نحاولوا نديروا شي فيديو على التريتمون جينيرال وعلى البلونشيمون للطيور. غير هو الاخوان هذا راه ماشي وقت البلونشيمون، وفايت منا دوين على البلونشيمون باختصار في واحد الفيديوهات اخرين. غير هو حنا دابا نغتنموا الفرصه، لان كما تعرفوا الموالع ديال الحمام هادشي راه غينفع حتى هو في الطيور، ولكن بالخصوص هذا الفيديو ديال الحمام، دونك الولعه ديال الحمام. دونك كما تعرفوا هنايا في فرنسا راه حنا مقبلين على المرحله ديال التزاوج، وفي المغرب الاخوان راه مقبل، يعني مبقى لهم والو تقريبا، وراه بداو لي بريباراسيون لا بيريود ديال الكونكور. دونك بزاف ديال الناس يدووا على لو تريتمون جينيرال، على البلونشيمون بين قوسين. و حنا دابا قبل ما نبداو ندويو على البلونشيمون باش ما يوقعش شي نقاش عقيم، لان شحال من واحد تجي تناقش معاه ما تقدرش تمشي معاه بعيد. علاش؟ لان كاين بزاف، كل واحد والاختلاف ديالو، ولكن المشكل عندنا هو في المرجع. دابا ما نقدرش انا وانت كمسلمين نتناقشوا في الوحدانيه ديال الله عز وجل، ولا نتناقشوا في فرض من الدين ديالنا، ولا في شي مسائل اللي عندنا فيها الدليل. يعني حنايا ملي تيكون عندنا مشكل ولا اختلاف في الدين ديالنا تنرجعوا للكتاب والسنه، هذا هو المصدر ديالنا. ولا بجوجنا ديجا قررنا اننا نرجعوا لنفس المصدر، راه ديجا درنا واحد الخطوه للقدام. واخا يبقى اختلاف، ولكن راه بعدا راه عندنا نفس المرجع. ماشي واحد تيقول لك انا راه سمعت واحد السيد في القهوه تيقول، ولا صاحبي تيقول، واحد المولوع كبير تيقول. لا، هذاك التخربيق راه ما خدامش. هذاك الشيء تيبقاو في مسائل اللي ما عندهاش دراسه، اللي تبقى خبره. كيفاش ندريسي الطير ديالي، كيفاش شي تخربيق. اما ملي تنبدا ندوي في واحد المسائل اللي مضبوطه، اللي هي علم، راه ما نقدرش نقول ان فلان قال لي، ولا واحد المولوع كبير، ولا داك راه عنده 250 دبلوم. راه ماشي عنده 250 دبلوم هذا يخوي له انه يدوي لي في واحد المساله طبيه. لا، باش نكونوا متفقين، ماشي لان واحد السيد بواه امام ديال المسجد راه عنده الحق يجي يتناقش معايا في مساله ديال الدين ويعطيني الراي ديالو ولو خالف الكتاب والسنه. لا الاخوان، باش نكونوا متفقين. دابا حنا ملي ندويو على البلونشيمون تندويو على الادويه وعلى الامراض. ملي تندويو على الادويه راه تندويو على علم ديال لا بوزولوجي. ملي تندويو على الامراض عند الحمام تندويو على البيطاره. دونك ما نقدرش انا نخرج من هاد جوج المصادر. لا اتفقنا حنا دابا بجوجنا اننا عنده ونرجعوا لهاد المسائل باش ناخذوا الصح من الغلط، راه نزيدوا لقدام كما قلنا. المهم البلونشيمون الاخوان بين قوسين علاش تيديروه الناس؟ البلونشيمون خاصكم تعرفوا ان تيديروا الواحد اللي ما عندوش لا بوسيبيليتي انه يمشي عند البيطار. يعني الا كانت عندك الامكانيه انك تمشي تريتي، انك تمشي تقلب ديجا ودير لاناليز ديال الحمام ديالك، ولا جوست ان ايشونتيون ديال السجنه ديالك، راه ديك الساعه ما عندكش لاش دير ان تريتمون جينيرال. حنا علاش نديرو تريتمون جينيرال، وانا بالخصوص علاش نديرو؟ لانني ما باغيش نوصل الولاعه ديالي لهذاك المستوى ديال انني نمشي بيطاري، خصوصا في هذه المنطقه اللي انا فيها. اناليز الاخوان، راه الاناليز في بلجيكا دايره 20 اورو باغ اكزومبل كوكسيديوز. انا راه نهار سولت قال لك 110 يورو، يعني 1100 درهم الاناليز. انا ما نقدرش الخوت نمشي نحط 1100 درهم باش ندير اناليز ديال الكوكسيديوز، مع العلم انني والحمد لله يعني عندي واحد الدرايه على الادويه وعلى لي زانكونفينيون ديالها، وانني نقدر نطريطي 5 سنين ب 1100 درهم. هادشي تريتمون جينيرال، هذاكشي اللي نعطيه انا في اناليز وحده في العام. دونك هادشي الاخوان تيبقى الراي الخاص ديالي بولاعتي انا، وكيفاش انا تنشوف ولاعتي. ما تنفرضش عليك انك تشوف ولاعتك بهذه الطريقه.
كما قلنا بين قوسين الغرض من القناه انني تنوريكم انا كيفاش تنتولع. اللي بغى ياخذ، اللي ما بغاش ياخذ ما ياخذش، ما عادي. وبنادم راه شحال ديال البنادم تيخربق في الفيديوهات، وشحال بنادم تيخربق في فيسبوك وفي لي جروب واتساب، يعني مع الطيور راه شنا العجب العجاب. مع الحمام راه حنا تنشوفوا نفس الحوايج وتنحاولوا نديروا واحد الحاجه توجور تنعطيو المصدر ديالها. دونك ما عليناش. دونك انا تريتمون جينيرال يعني تنقول ان الحمام ديالي يقدر يكون فيه واحد المرض ولا واحد المرض ولا واحد المرض ولا واحد المرض، خاصني نتريتيه باش الحمام يكون عندي اوبيراسيونيل ويكون مزيان ليا لا بيريود ديال لو فواياج. انا بالخصوص ما تنديرش البلونشيمون لي ريبرودكتور، تنديرو لي فواياجور. لي ريبرودكتور ما تنقربش ليهم مادام، وتتبقى النظره ديالي الشخصيه، مادام في العشاش ما عنديش ان طو دو مورتاليتي اللي تخليني انني نشك في شي مرض، ما عنديش لاش نطريتي. انا تنقولها لكم انا من الاخر، الوليدات الحمد لله ما عنديش لاش نطريتي. لي فواياجور لا، لي فواياجور انا كما قلت لكم ما تنديش عند البيطري. دونك يقدر يكون احتمال ان فيه كوكسيديوز، ان فيه شويه تريكومونوز، ان فيه شويه ديال هذه. دونك انا تنطريتي. بزاف ديال الاخوان تيديروا واحد القياس اللي ما خدامش، وهادشي شناه في الطيور بزاف الاخوان. يعني تيبدا تيقارن ليك، وانا الله يسمح لي قبل يعني من نجتهد كنت تندير هاد الغلط اللي تيديروا اي واحد. يعني تنبدا ندير القياس مع بنادم، تنقول لك واش دابا بنادم لا كان صحيح واش غيمشي ياكل الدواء. ديجا بنادم راه عنده فم، حمامه ما عندهاش فم. بنادم اللي كان مريض تيقولها، الحمامه بعض المرات ما تتقولهاش، وما تقولهاش ماشي بعض المرات ما تتقولهاش. يعني لما كانش عندها واحد ليطا كريتيك راه تتبان لك نتايا كمولوع كانسان ما عندوش مجهر في عينه، تتبان لك انها عاديه، خصوصا لا طارت معاك مزيان في السجنه. راه شحال ديال بنادم تصيفط حمامه مريض ليطاب ديال الفيتيس وتدخل ليه الحمام ديالو، ولكن الحمامه لا لصقتي لها واحد 400 كيلومتر ما ترجعش لك في نهار، ولا رجعت لك ترجع لك بالليل. يعني كاين ان بروبليم، وديرها في الفيتيس ضرب معاك كاع البري. ولكن الحمامه اللي كان الريح دافع وضربت معايا بري ب 1300 متر بار مينوت، واش هي اللي ضربت معايا ب 1500؟ واش لا ضربت معايا بري وهي مكلاسيه 50 في الفيتيس، واش هي بحال اللي ضربت معايا البري وهي الدوزيام ولا بريمير؟ لا. دونك الحمامه اللي كان نعطيو مثال باش تزيدوا تفهموا اكثر. الحمامه اللي كانت فيها التريكومونوز ولا الكوكسيديوز وكان المناعه ديالها قادره تقاومها واحد شويه، راه تيكون لو طو ديال الكوكسيديوز مثلا مرتفع، تيكون مرتفع. هادشي راه ما نقدروش نحيدوه. سيتادي انت هذيك الحمامه اللي مشيتي ديتي لها لاناليز غتلقى ان الطو ديالها راه واصل ما بين 80 حتى ل 120. هذه باغ اكزومبل ديال لي كوكسيديز. هنا فين تيوقع اشكال، ان الحمامه تقدر تكون واصله ل 80 وما مبيناش لا من البزق ديالها لا من الطيران ديالها من حتى شي حاجه. يعني لا فورميه هذيك العوينه تتبري، الحمامه مزيانه تيهيج غير ناضيه، نتايا كمولوع كهاوي تيبان لك ان هذيك الحمامه مزيانه، مع العلم ان لو طو ديال التريكومونوس ديالها او الكوكسيديوس راه مرتفع. يعني الي با ليطا اوبيراسيونيل، يعني راه ما واصلاش للقمه ديال الصحه ديالها. علاش؟ وهذا الشيء غنديروه باختصار باش تزيدوا تفهموا. غير باختصار، انا ملي تنبدا تنطريطي تنعطي لي فيتامين في لا بيريود ديال الكونكور، والطير عنده واحد المشكل في الجهاز الهضمي ديالو اللي هو مشكل ما موصلوش لانه يولي مشكل كريتيك، ولكن راه فيه مشكل اللي ما باينش خارجيا. لو بيجون الاكستيريوريز با، يعني الحمامه ما تتبينش لك انها مريضه ولكن راه فيها شي حاجه. دونك هذيك الحاجه اللي فيها من اول الحوايج واول الاضرار اللي تقدر ديرهم لك نتايا المولوع انها تكون عندها اون موفيز اسيميلاسيون. علاش؟ يعني انت ما نعطيك مثال، انت ملي تتعطى دابا الفيتامين تعطى غرام في ايطرو ديال الماء مثال، هي ملي تتكون في القمه ديال الصحه ديالها غتكونسومي هذاك الغرام كامل. لا كان عندها ان بروبليم سورتو في ان بروبليم انتستينال ما تكونش عندها اون اسيميلاسيون، سيتادير هذاك الغرام هي راه ما تستافد غير من النص ديالو. علاش؟ لان عندها خلل في الجهاز الهضمي ديالها اللي تيخليها انها تستافد من هذاك ان غرام. دونك تنولي انايا ما عاطيش التريتمون، ما غاديش عند الفيتيرينير ومخلص لي فيتامين والحمامه ما تستافدش من الفيتامين. دونك غادي كما قلت لكم في الاول غادي تنقمر. هادشي الا ما كانش عندي مجهر وكان عندي درايه بالمجهر، او ما كانش عندي بوسيبيتي نمشي عند الفيتيرينير. دونك باختصار عاوتاني علاش تنديروا البلونشيمون الامراض اللي تيقدروا يا تيتحولوا من الوالدين للوليد،
يا عبر المبيض او عبر ملي تبدا تتوكلوا، ولا تنديروا لي فواياجور باش الحمامه ما يكونش عندها واحد الحاجه اللي تتجينيها في لا كورس ديالها. يعني الا كانت فيها شويه تريكومونوز بحال جديتي حمامه ما فيها والو مخيره مقاده ناضيه ودرتي لها واحد البوا ديال 200 غرام فوق ظهرها ولحتيها للكونكور، بحال تخيلهم انت في دماغك بحال هكاك حمامه مقاده ما فيها لا مرضى والو، زدتي ليها 200 غرام راه بحال اللي صيفطتي حمامه فيها تريكومونوز شويه وما بيناش ليك نتايا وعند راسك نتايا راه هي مزيانه. واش فهمتوا؟ دونك على لي فواياجور الاخوان ملي تندوو على ان تريتمون تندوو بالخصوص على التريكومونوز وعلى السالمو. دونك هاد المسائل خاص ولا بد بنادم يحتاط منهم. كاين اللي عاوتاني تيدير الباراتيفوز الاخوان ما ندخلوش النقاش واش كاين الفاكسان ولا ما كاينش الفاكسان. كما تتعرفوا ان الفاكسان راه تيدار الفيروس هذا الشيء راه درناه في واحد الفيديو قديم، اللي كنا شرحنا المدخل يمكن ديال مدخل سلسله الادويه قبل ما نوريكم، قبل ما نديروا فيديوهات على كل دواء راه كنا درنا واحد السلسله، واحد الفيديو اللي درنا واحد المربع واحد الطابلو وكتبنا ان الفطريات ولي باكتيري ولي كوكسيديز ولي بارازيت والتخربيق. دونك الباراتيفوز راه تبقى اون سالمونيل ستادير اون باكتيري. دونك باش ندير لها فاكسان انا ما مقتنعش، لكن الفاكسان مزيان الله اعلم. انا تنفاكسيني غير باراميكسو فيروس. دونك باراميكسو فيروس راه هي نيوكاسل الاخوان. الفاكسان باش يعرفوا الاخوان بين قوسين راه تيتعطى سو فورم ديال فيروس فيفون ولا فيروس مور. دونك كاين جوج الحالات، هادشي ما ندخلوش لهم في ديتاي عاوتاني حتى من بعد اللي كانوا قيت وسالينا مع كاع هادشي اللي تيدور على الولاد ندخلوا في لي ديتاي المتعمقه كما تنقولوا. المهم دونك لي فاكسان دونك باراتيفوز سالمو تريكومونوز. كاين اللي تيدير حتى على الكوكسيديوز لان تيقول لك ان الحمامه تقدر ما تبيضش الا كان فيها الكوكسيديوز ولا كان فيها هذه ماشي مشكل. حنا ملي تنديروا ان تريتمون جينيرال تنديروا ان تريتمون على لي مالادي كي سون كوني واللي عارفين اليوم اللي عندنا لا بوسيبيتي اننا نمشي نشري لهم الدواء ديالو. ما نصعبوش الاخوان الولاعه، ماشي لان واحد السيد في واحد القنت طاح عنده واحد نيوكاسل واحد لاسوش اللي ما كايناش في فرنسا اللي انا غنمشي نقلب على هذيك لاسوش. حنا لاسوش ديال نيوكاسل راه يمكن بي 220 ولا بي 201 ولا 202 ولا الله اعلم. المهم هذيك لاسوش هي اللي خدامه في فرنسا نمشي نقلب على هذيك لاسوش، ماشي لان عندي واحد صاحبي في تركيا طاحت عنده واحد مرض بنيوكاسل لاسوش بي 110 وغنمشي انا نقول لا تخلعت لنا نمشي لا ما شدها من البلاصه السهله ديالها وتوكل على الله. ما بقاش بنادم يسمع لاي واحد غير من يتكلم بما لا يعلم ويهرف بما لا يعرف. راه بزاف ديال الناس غير يعني بنادم غير تيدوي داوي خاوي كما تنقولوا. دونك الحطيات ما تنقولش لكم انا تبعوني انا ولا تبعوا فلان، لا سير قلب. مادام تحطي في هذا الفيديو الا تقدر تمشي تدخل ليوتيوب، مادام تقدر تدخل ليوتيوب الا تقدر تدخل المسائل الاخرى. راه ان بيبيوتيك ديال لي فيتيرينير راه عندك لاكسي ديالها تدخل قلب، ما كاينش اللي يقول لك هذه ولا هذه ولا هذه. المهم ما عليناش. دونك انا ملي تندير هذا لو تريتمون خاصني نعرف ديجا كيفاش لو فونكسيونمون، ديجا نعرف ندير لا كاتيغوريزاسيون ديال كل حاجه كل مرض. بزاف ديال الاخوان تيقول لك تريكومونوز خاصني نعطي ليها اونتيبيوتيك، غلط هذه تخربيقه. التريكومونوز سي ان بروتوزوير الاخوان، يعني تنعطيه ان اونتي بروتوزوير، راه ماشي بكتيريا راه فطري. تريكومونوز ماشي بكتيريا، تريكومونوز انا نعطيها ان اونتي بروتوزوير. دونك اللي معروف عند بزاف ديال الاخوان هو ليميدازوليس. دونك ليميدازوليس هو مجموعه ديال لي زونتيفونجيك ديال لي زونتي بروتوزوير اللي موجودين و تيتعطاو التريكومونوز. كاين واحد الاحتمال وهذه القضيه حتى هي طايح فيها غلط فيها بزاف ديال الاخوان تيقول لك ان الحمامه تقدر تجي وتتعطى التريكومونوز وما تينفعش معاها. دونك الحمامه راه عندها مقاومه، عندها مقاومه ديال هذاك الدواء. لا اصلا التريكومونوز في الطبيعه راه بحال الرواح، ماشي من ناحيه كيفاش تتصيبنا، لا في لا كاتيجوري ديال ان سي اون سوش ديال ان بروتوزوير ولا ان فيروس ولا ان بكتيري اللي في الطبيعه ما محتاجاش ليك نتايا، في الطبيعه دايره اصلا مقاومه. انا نعطيكم مثال، انا كنت داير مقنين طفره، واحد النهار طاح ليا واحد النتوه طاحت بالتريكومونوز، ديت عند الفيتيرينير جبد لي دواء قال لي شوف ها انت هاد الدواء عديه خدم ليك مرحبا
ما خدمش ليك، هذا تيعني ان لاصوج ديال تريكومونوز اللي عندك عندها مقاومه ضد هاد ليميدازوليس. دونك خاصك تجرب واحد اخر. يعني السيد دونطري قال لك انت شوف راه شنو كاين في الادويه، دير الاول خدم لك مزيان، ما خدمش لك غتجي دير الثاني. علاش؟ لان هذيك مع العلم ان ديك النتوه ما عمرها ما خداتش ايميدازوليس، ما عمرها ما خداتش انتيبيوتيك، ما عمرها ما خدات شي حاجه، يعني كانت بنت العام والو. اول مرض لا تريكومونوز